الرحيم الحمد لله الذي بفضله تتم الصالحات وبتوفيقه يوفق العبد للطاعات والصلاة والسلام على من بعث بالآيات البينات وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين قاموا لقمع المحدثات ورفعوا بجهودهم كلمة الله هي العليا وكافوا بأقلامهم وتصانيفهم المذاهب الهداما وأدوا بذلك واجبهم في حفظ سياسة الملة الحنفية ونفوا عنها تحريف القالين وانتحال المبتلين وتأويل الجاهلين ورضاهم الله ورضي عنهم وجزى الحور في جنات النعيم. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. المغيرة بن البردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى. اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.